ليش يعني؟ ليش انت تمشي wrong side؟ ليش؟ مو انت تدري ان المشي wrong side حرام؟ يعني حتى حرام، مو يابا مو حرام، خلاف الادب. شوكت احنا يرتقي عندنا الوعي، الحس الثقافي اقلا؟ ما نريد نقول حس امني ولا نقول حس ثقافي. والله انا خارج البلاد في يوم من الايام، والله الساعة 2:30، 2:45، اجينا ال traffic light، بس انا والسايق اللي وياي، بس سيارتنا بالشارع. قسم بالله وهذا المنبر والمجلس الكريم، وقف لحد ما اشتعل الاخضر وحرك. بس احنا بالشارع، ماكو احد، 2، 2:45 او 2:30 بالليل. يا اخي شعوب ترى هواية تطورت. يعني فرد يوم من الايام اكو واحد بالنجف موجود يقول عندي ابني في بلد ما، بلد برا، البلد موجود، بس ما نريد والله ما حرامات يعني نمجد ببلدان الكفر. يقول انا بالبلد، قال لي ابني: بابا، انا رايح للشغل، للعمل، انت اطلع شوي خذ لك فره شوف البلاد. طلع عليه. قلت له: بابا، ما اندل. قال لي: بابا، اخذ هذا الچلب وياك بالزنجيل وهو يجيبك يردك. طلعت والچلب وياي يمشي وانا وياه. وصلنا الى شارع، اريد اعبر، شارع فارغ، فعبرت، چلب ما اجى. سحلته ماكو، اسحل بي، اجاني واحد مسكني، قال لي: انت شرقي؟ قلت له: اي والله انا من العراق. قال لي: عمي، مو هالمسكين قطمت رقبته؟ مو ال traffic light احمر، ما تشوف العبور مو الك؟ خليه يعتلق اخضر ويجي وياك الچلب. اخي والله عيب يعني، والله زحمه. شنو wrong side؟ شنو يجي مقلوبي؟ شنو يعبر الرصيف؟ شنو يطلعك من اليسرى؟ يشرب قوطية البيبسي ويذبها بالشارع، ياكل موزة ويذب القشر بالشارع. يعني تشعر شعب، بينما انا متاكد انتم اذا تطلعون برا ترى يتاقلمون ذول المخالفين، ماكو، يتاقلمون على النظام، يمشون. لكن من يجي تشوفه، يجينا انا ناس هواية ايام زمان يجي وقال: يا سبحان الله، شلون حلوة الحياة بالبلد الفلاني. تجي تلقي لك جنرال بالجيش يوقف بالسوبر ماركت، يوقف ورا طفل عمره 12 سنه. اي خوش، شفتهم؟ اي جزاك الله خير. تجي ويا الكراج بغداد، ماكو سيارات، يصعد من الجامة. يابا شو القضية؟ كانت مو انت اللي كنت تسولف على النظم وعلى القيم وعلى الثقافه؟ ما تجي تثقف الشعب؟ ما تجي ترفع شوية من كاهله؟